محيره، ما كيش تفهمي وما عندكش منين تفهمي، وزيدي لها le pire انه ما كانش un support de cours. T'inquiète pas، YouToLearn راهي هنا. YouToLearn قناة تعليمية فيها دروس وتمارين محلولة في ما يخص تخصص محاسبه وماليه في المواد التالية: comptabilité générale، comptabilité analytique و analyse financière، بالعربية وبالفرنسيه. واكيد انه مع كل فيديو حنحطوها ان شاء الله حيكون فيها un support de cours اللي تقدروا تيليشارجيوه من صندوق الوصف. هذه الفيديوهات راح تعاون طلاب المدارس العليا للاقتصاد وكذلك الجامعات. وما نساوش ثاني حيكونوا كاينين فيديوهات في القواعد الانجليزية اللي حيعاونوا ان شاء الله اصحاب البكالوريا والمقبلين على الامتحانات، وراح يكون كثير كثير من الفيديوهات التعليمية. ما عليك غير t'abonner في la chaîne، t'activer les notifications باش يوصلك كل جديد، وثاني تبارطاجيها مع اصحابك. شفتي كيفاش؟ مع YouToLearn كل مشكل عنده حل.